عليكم. اليوم غادي نشوفوا واحد الاكزرسيس ديال الطابلو دو فينونسمون كيفاش كنخدموه انطلاقا من لي زانفورماسيون اللي عاطينا ومن لو بيلون ديالنا. دونك تيعطيونا البيلون كما كتشوفوا لاكتيف والباسيف، وكيعطيونا لي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي كنتبازاو عليهم باش نعمرو الطابلو دو فينونسمون. الوغ باش نصاوبوا داك الطابلو دو فينونسمون راه كاين في البلان كونطابل في لي باج الاخرانيين راه تلقاو طابلو دو سينتيز دي ماس وغتلقاو تحتو طابلو دو فينونسمون. دونك باش نصاوبو الطابلو دو فينونسمون خاصنا نصاوبو اولا طابلو دي زيموبيليزاسيون، نصاوبو ثانيا نصاوبو طابلو دي زامورتيسمون دي موبيليزاسيون ولا دي زيموبيليزاسيون، نصاوبو الطابلو دي بروفيزيون، نصاوبو الطابلو دي كريونس ايموبيليزي اي دي زومبران، نصاوبو لا كاف، نصاوبو الطابلو دو سينتيز دي ماس، يعني تقريبا 6 ديال لي طابلو. عاد هاد لي طابلو كاملين كيكونوا عندنا سو فورم دي دوني اللي كنبقاو غير نهزو منهم. يعني هاد لي طابلو اللي غنتبازاو عليهم خاصهم يكونوا صحاح 100% باش يخرج لنا طابلو دو فينونسمون صحيح. الطابلو دو فينونسمون خاصو يخرج ايكيليبري، يعني فيه ليكيليبر، يعني التوتال دو ريسورس كيساوي التوتال دي زومبلوا. دونك غنبداو اول ايطاب غنشوفوها اولا اول طابلو اللي هو الطابلو دي زيموبيليزاسيون. كما كتشوفوا هذا هو الطابلو دي زيموبيليزاسيون، كيكون فيه لي زيليمون ديال لي زعما لي زيليمون ايموبيليزي، كيكون فيه لا فالور بروت ديال لاني 2000، فيه لوغمونطاسيون اللي هي لاكيزيسيون، وفيه السيسيون اللي هي الديمينيسيون، فيه الفالور بروت ديال 2001. يعني حنا كنديروا واحد الكومباريزون بين 2001 و 2000. دونك وتنشوفوا واش لا فالور ديال هذاك اليمون ايموبيليزي واش اوغمونطات، يعني واش شرينا شي حاجه واش درنا لاكيزيسيون زعما شرينا شي ماتيريال جديد، ولا شرينا شي حاجه ايموبيليزي، او لا بعناها. الا شريناها راه كنديروها في لاكيزيسيون، يعني اوغمونطا هاد الفالور بروت ديال هذاك الاليمون ايموبيليزي. الا بعناها راه كنحطوها في الديمينيسيون، يعني كتكون عندنا واحد الديمينيسيون في لا فالور بروت ديال هذاك ايموبيليزاسيون. دونك بالنسبه لهاد لي فالور هادو فالور بروت هادو جناهم من البيلون. لو بيلون ديالنا هو هذا. حنا غنصاوبو الطابلو دي زيموبيليزاسيون. دونك غنمشيو لاكتيف ايموبيليزي بيان سور، غير لي زيموبيليزاسيون بوحدهم. غنمشيو نهزو لي زيموبيليزاسيون اللي عندنا هنا في بريليمينير. عندنا تيران، وعندنا الكونستركسيون، وعندنا لانستالاسيون تكنيك ماتريال اي اوتياج، وعندنا دي بو ايكوسيونمون. دونك هما اللي حطيناهم هنايا في هاد في الطابلو. دونك باش نحطو هاد لي فالور بروت ديال 2000 و لي فالور بروت ديال 2001 فحنا خديناهم بيان سور غير من لو بيلون ديالنا. دونك ها هو البروت ها هو النيت، ما كناخدوش لو نيت، كناخدو لو بروت مونطون بروت اولا الفالور بروت اولا الفالور اوريجين اولا لو كو هيستوريك. دونك الفري بريليمينير في 1610 هو اللي حطيناها بالنسبه ل 2000. بالنسبه ل 2001 فيه 2450 هو اللي حطيناه 2450. وكذلك لي زيليمون الاخرين تيران وكونستركسيون والديبو ايكوسيونمون فنفس الطريقه كنهزو لي مونطون ديالهم البروت وديال 2000 ونحطوهم في 2000، نحطوهم هنا في 2000، و لي مونطون ديال 2001 بالبروت ونحطوه كذلك نحطوهم كذلك في الفالور بروت ديال 2001. دابا عاد كنبداو الخدمه، دابا ما درنا والو، يعني غير حطينا لي كل حاجه وحطينا ليها لي مونطو ديالها اللي داكشي الفالور ديال 2000 والفالور ديال 2001. دونك حنا هاد لاكيزيسيون سيسيون فحنا كنرجعوا لي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي عندنا هنايا. لي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي عندنا موفمون دي زيموبيليزاسيون، هما هضروا لنا على لي زيموبيليزاسيون. دونك هادي هي اللي كتخصنا دابا. relatif à l'exercice 2001 au milliard de terrain, construction, l'installation technique, remboursement d'un cautionnement. دونك ما هضروش لنا على الفري بريليمينير، ها هو الفري بريليمينير ما قالوا لنا عليه والو. غنشوفوا واش اوغمونطا ولا لا. دونك عندنا 1610 في الفري بريليمينير ولا لنا 2450. دونك عندنا واحد لوغمونطاسيون. يعني حنا ديما باش نعرفوا واش اوغمونطاسيون ولا ديمينيسيون غنبقاو نديرو نرجعوا لي زانفورماسيون نتبازاو عليهم. الا ما لقيناش مثلا شي اليمون ذاكرينو في لي زانفورماسيون فاحنا غنديروا هاد الطريقه. يعني 1450 ديما 2001 ناقص 2000. 2001 الفالور بوينت ديال 2001 ناقص 2000 ديال العام الاخر ناقص العام اللي قبل منه.
دونك 2450 ناقص 1610. إلا عطانا بالبلوس راه عندنا اوغمونطاسيون، إلا عطانا بالموان راه عندنا ديمينيسيون. بيان سور هنا إلا درنا 2450 ناقص 1610 راه غيعطينا ديمينيسيون، يعطينا اكيزيسيون يعني اوغمونطاسيون. اوغمونطا راه 1610 ولا لنا في 2001 2450. دونك عندنا إلا درنا 2450 ناقص 1610 غيعطينا 840. دونك عندنا اوغمونطاسيون. بالنسبة للتيران، التيران هنايا قالوا لنا شي حاجة، قالوا لنا التيران سيسيون بوغ 5250. هاد 5250 هذا راه البري د سيسيون، قالك سيسيون بوغ 5250. ما قالوش لينا لا فالور داكيزيسيون ديال التيران اللي بعناه ب 5250 راه هو هذا. يعني ما عطاوناش لا فالور اوريجين، عطاونا البري د سيسيون. ما تخلطوش بين الفالور اوريجين والبري د سيسيون. هنا كنحطو غير لي فالور بغيت راه هما لي فالور اوريجين، حتى هنا راه كيكونوا لي فالور اوريجين، ما عمرك غتلقى بري د سيسيون محطوط هنا. دونك هنا قالك سيسيون بوغ 5250. دونك وما عندناش لاكيزيسيون، دونك ما عندناش لاكيزيسيون في التيران وعندنا السيسيون. دونك شنو غنديرو؟ يعني 16380 في 2000 كان لا فالور ديال التيران 16380، ولا لنا في 2001 14140. دونك عندنا واحد الديمينيسيون، يعني ديك الديمينيسيون راه كتفسر لنا اننا راه بعنا واحد التيران، حيت ملي كنهضروا على التيران ما كنهضروش على تيران واحد، راه بزاف ديال لي تيران. دونك 16380 دونك 14140 ناقص 16380 غتعطينا بالموان ناقص 2240. هذيك الناقصه باش كنعرفوا واش ديمينيسيون ولا اوغمونطاسيون، ما كنحطوهاش هنا في الطابلو. دونك غتعطينا ديمينيسيون ديال 2240. ندوزو للكونستريكسيون. كونستريكسيون كذلك، كونستريكسيون قالوا لنا هنا اكيزيسيون با د سيسيون، يعني ما بعناش غير شرينا. دونك ما غيكونش عندنا السيسيون. دونك باش نعرف انا هذاك لا فالور اوريجين ديال الماتيريال ديال الكونستركسيون اللي دخل عندي جديد، راه غندير الفارياسيون 27580 ناقص 24570 غيعطينا 3010. غندوزو لانستالاسيون تكنيك ماتيريال اي اوتياج. انستالاسيون تكنيك ماتيريال اي اوتياج شنو قالوا لنا عليها؟ قالوا لنا في لي موفمون l'installation technique session d'un matériel industriel pour 4866 acquis. يعني هاد الماتيريال اندستريال اللي بعنا ها هو البري د سيسيون، هذا سيسيون بوغ هذا البري د سيسيون 4866 اكي. هاد الماتيريال اللي بعناه راه كانتشرى شحال هادي؟ كانتشرى ب 19250. يعني هو خاصو يخرج بالفالور اوريجين، ما عمرو كيخرج بالبري د سيسيون. يعني 19250 هذا هو الماتيريال اللي كنا شريناه شحال هادي ب 19250 وبعناه دابا ب 4860. دونك كيخرج بالفالور اوريجين شحال كنا شريناه لاكيزيسيون 19250 يعني في السيسيون تبعناه. دونك 19250. بالنسبه نكملوا، قال لك اي امورتي بور 12530 يا اكيزيسيون ديال نوفو ماتيريال، يعني شرينا واحد نوفو ماتيريال وما عطاناش المونطو ديالو. دونك هنا في هاد الكاش شنو غنديرو؟ غنديرو الفالور بغيت ديال 2001 زائد سيسيون زائد ديمينيسيون ناقص الفالور بغيت ديال 2000، يعني هذا زائد هذا ناقص هذا باش يعطينا هذا. وكذلك الا كان عندنا بار اكزومبل هذا وهذا وما عندناش هذا وقالوا لنا راه بعنا ولكن ما عطاوناش لا فالور اوريجين ديالو، دونك كنديرو هذا زائد هذا ناقص هذا باش كيعطينا الديمينيسيون. دونك هنايا 51380 زائد 19250 ناقص 36 و400 غيعطينا 34230. 34230. دونك غندوزو للديبو اي كوسيونمون. دونك ديبو اي كوسيونمون عندنا فيه 5180 ولا لنا في 2001 4760. دونك عندنا واحد ديمينيسيون راه باينه تما. دونك هنايا في لي زانفورماسيون قالوا لنا باللي رومبورسمون دان كوسيونمون. هاد لي كوسيونمون ديبو اي كوسيونمون كي هما لي كريونس ايموبيل.
هادو كيكونوا بحال لي كريونس، هما كريونس ايموبيليزي كيتسماو، كيكونوا بحال الكريونس اللي كنعرفوا. يعني واحد الكليون كنسالو الفلوس، ديما لونتربريز ملي كتسال شي واحد الفلوس راه كتسمى هذيك كريونس. دونك هاد لي كريونس ايموبيليزي اللي غنقولوا على ديبو اي كوسيونمون، راه غنقولوا على البري ايموبيليزي، وغنقولوا على اوتر كريونس ايموبيليزي. راه كاينين في البلان كونطابل جو بونس 241 في البوست 241 والبوست 248 على ما أظن. المهم من البري ايموبيليزي في البلان كونطابل ترجعوا ليه من البري ايموبيليزي حتى تيتر دو بارتيسيباسيون. تيتر دو بارتيسيباسيون ما داخلش حتى دا ايموبيليزاسيون فينونسيير. دونك غير هادوك لي زيليمون عطيتكم غير المجال، يعني من البري ايموبيليزي حتى التيتر دو بارتيسيباسيون ما عدا هذاك التيتر دو بارتيسيباسيون راه ما داخلش. يعني كاع دوك لي كونط الخدمه اللي غنديرو على الديبو اي كوسيونمون راه غنديرو عليهم في الطابلو دو فينونسمون. دونك هاد لي كريونس بيان سور ملي كتشوف عندك واحد كريونس ايموبيليزي انت كتسال ياك. دونك ملي كيكون عندك واحد ديمينيسيون في هذيك الكريونس يعني راه انك تخلصتي، يعني واحد درتي واحد غومبورسومون دي كريونس، يعني تخلصتي في هذاك الكريونس. يعني ما بقيتيش كتسال 5000 مثلا في هذا الكا 5180. هذا ديبو كوسيونمون راه بحال كتحط واحد الكارونتي، كتحط واحد الكارونتي على كديرها في واحد الكونطرا على شي حاجه كريتيها ولا شي حاجه. مني كتسالي البيريود ديال هذيك الكونطرا فاش انت كترد هذيك الكارونتي كيرجع ليك. دونك هنا كان 5180 عندنا ديمينيسيون، يعني ولا لنا 4760، يعني كاينه ديمينيسيون. وهنا قال لك رومبورسومون في ليكزيرسيس، قال لك رومبورسومون دان كوسيونمون. دونك 4760 غنقصو منها 5180 غتعطينا 420، يعني عندنا ديمينيسيون. دونك 420 انا كنت كنسال 5180 من هذيك الكريونس مثلا كريونس ايموبيليزي ردوا لينا 420. دونك شحال بقينا كنسالو 4760. هذا ما كان بالنسبه للطابلو دي زيموبيليزاسيون. دابا غنشوفو الطابلو دي زامورتيسمون. دونك الطابلو دي زامورتيسمون غنتبازاو ديما على لي دوني ديالنا، لي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي عندنا في ليكزيرسيس وعلى لو بيلون ديالنا. دونك حنا عارفين لي زيموبيليزاسيون اللي كنديرو عليهم لامورتيسمون راه هما اللي غنديروهم في هذا الطابلو. يعني شي ايموبيليزاسيون كنديرو عليها بروفيزيون راه ما نديروهاش، غنديروها حتى للطابلو د بروفيزيون عاد نديروها. دونك كنعرفوا باللي فري بريليمينير كنديرو ليه لامورتيسمون، تيران ما كنديروش ليه لامورتيسمون كنديرو ليه بروفيزيون، كونستركسيون كنديرو ليه لامورتيسمون، انستالاسيون تكنيك كنديرو ليه لامورتيسمون، وديبو كوسيورمون هذا كريونس ايموبيليزي قلنا لكم، يعني ما كنديرو عليه لا امورتيسمون لا بروفيزيون. هاد ديبو كوسيورمون حيت هذا كريونس بحال كتسال شي واحد فلوس واش غدير عليه لامورتيسمون ما يمكنش. دونك عندنا وديجا هما راه مبينين لينا داكشي هنايا. يعني ها هي لامورتيسمون ديال الفري بريليمينير، لامورتيسمون ديال الكونستركسيون، لامورتيسمون ديال لانستالاسيون تكنيك اي ماتريال اوتياج. دونك هادو اللي فيهم لي زامورتيسمون هما اللي نديروهم في الطابلو دامورتيسمون فري بريليمينير، كونستركسيون، انستالاسيون تكنيك ماتريال اوتياج. وغنحطوا ليهم لي زامورتيسمون ديالهم. ها هي 294 ديال 2000 غنحطوها، ونحطوا ديال 2001 546 ها هي غنحطوها. وكذلك الاخرين نفس الطريقه لامورتيسمون ديالهم كنحطوهم ديال 2000 وديال 2001. دونك كندوزو باش نصاوبو نعمرو الطابلو. دونك لوغمونطاسيون راه هي الدوطاسيون والديمينيسيون راه هي السيسيون. يعني عندنا الفري بريليمينير، قلنا الفري بريليمينير في لي زانفورماسيون كومبليمونتير كيما شفنا في الطابلو دي زيموبيليزاسيون ما قالوا لنا عليهم والو. دونك غنديرو 546 ناقص 294 خرجت بوزيتيف راه عندنا اوغمونطاسيون، خرجت نيجاتيف راه عندنا ديمينيسيون. وبيان سور راه غتخرج لنا اوغمونطاسيون حيت عندنا هنا كانت 200 ولات 500 يعني كانت اوغمونطاج. نشوفوا شحال اوغمونطاج ب 252 252 باش تاوغمونطا. دونك الكونستركسيون شنو كانوا قالوا لنا عليها اكيزيسيون با سيسيون. دونك شرينا وما بعناش. دونك ما عندناش سيسيون ديجا في لامورتي في لي زيموبيليزاسيون، حتى لامورتيسمون ما يكونش عندنا سيسيون. دونك لاكيزيسيون غنحسبوها 9450 ناقص 6860. دونك شحال غتعطينا 2590.
2590. دونك غندوزو لانستالاسيون تكنيك ماتيريال اي اوتياج. هاد لانستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج ديجا كان فيها لاكيزيسيون، كان فيها سيسيون. دونك قالك سيسيون دان ماتيريال اندستريال بور 4866 اكي ا 19250 اي امورتي بور هايا. هذا اللي بعناه، اللي درنا ليه سيسيون، هاد الماتيريال اللي درنا ليه سيسيون ماتيريال اندستريال، قالك امورتي بور 12530. دونك هذا هو المونطو ديال لامورتيسمون، الكيميل دامورتيسمون ديالو، يعني ديال الماتيريال اللي درنا ليه السيسيون. انا نمشيو نحطوه في السيسيون 12530. وقالوا لنا شرينا واحد الماتيريال جديد، اكيزيسيون دان نوفو ماتيريال. دونك شرينا واحد الماتيريال جديد، يعني غتكون عنده واحد لامورتيسمون، حتى هو غتكون عنده واحد غتكون عندنا دوطاسيون جديده. دونك غنديرو 13930 زائد 12530، المجموع ديالهم ناقص 16380 باش يعطينا الدوطاسيون. هذا زائد هذا باش يعطينا هذا، وهذا زائد هذا الا كان عندنا مثلا شي مونطو هنا في لاكيزيسيون ما عندناش السيسيون، هذا زائد هذا ناقص هذا يعطينا سيسيون ولا ديمينيسيون. دونك غتعطينا هذا زائد هذا ناقص 16380 غتعطينا 10080. 10080. دونك هذا هو الطابلو دي زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون. غندوزو دابا نشوفو الطابلو. دونك الطابلو دو بروفيزيون غنديرو فيه لي زيليمون عاوتاني اللي كنديرو عليهم البروفيزيون. دونك هنا التيران كنديرو عليه ديجا البروفيزيون، مي ما عندناش البروفيزيون ديالو، ما عاطينوش لينا، يعني ما كاينش. دونك هنايا ما كاين حتى بروفيزيون. دونك ستوك عندنا هنا واحد البروفيزيون ديال برودوي فيني، ها هو كتبناه برودوي فيني. عندنا واحد البروفيزيون هنايا ديال كليون اي كونطراتاشي، ها هو كتبناه كليون اي كونطراتاشي. دونك وعندنا هنايا في الباسيف بروفيزيون بور ريسكي شارج دورابل، ها هو حتى هو كتبناه. كتبنا ليهم لي مونطون ديالهم، ديال 2000 لي فالور ديالهم ديال 2000 وديال 2001 ديال 2000 وديال 2001 كتبناهم ليهم. دونك غنمشيو نعمروهم دابا. بالنسبه لي بروفيزيون ما قالوا لنا والو عليهم في لي زانفورماسيون. دونك غنديرو 2870 ناقص 1330 وغنشوفو واش عندنا اوغمونطاسيون ولا ديمينيسيون. دونك هنا ديجا عندنا اوغمونطاسيون، كانت 1000 ولات 2000. دونك اوغمونطات لينا ب 1540. 1540. بالنسبه للكليون 770 ناقص 840 عطنا ديمينيسيون ديال 70. بالنسبه للبروفيزيون بور ريسكي شارج عندنا كانت 4130 ناقص 2380 ولات لينا هي عندنا اوغمونطاسيون ديال 1750. دونك هذا بالنسبه للطابلو دي بروفيزيون. حنا ملي كنخدموا الطابلو دو فينونسمون باش تكون في بالكم ما كنخدموش نهائيا بلي زيليمون داكتيف سيركيلو. حاجه اللي نون دورابل ولا لي زيليمون لي نون دورابل، لي زيليمون داكتيف لي نون دورابل ولي زيليمون دو باسيف لي ا كور تيرم راه ما كنخدموش بهم، كنخدموا غير بلي زيليمون لي دورابل. يعني هنا بالنسبه للبرودوي فيني راه ما نخدموش به حيت هذا اكتيف سيركيلون نون دورابل، والكليون اي كونطراتاشي هذا حتى هو نون دورابل اكتيف سيركيلون. هذا بروفيزيون بور ريسك اي شارج هذا ديجا قالوا لنا دورابل، وديجا هو راه دورابل. عارفين لي زيليمون دورابل راه هما لاكتيف ايموبيليزي و الفينونسمون بيرمانونت في الباسيف. لاكتيف ايموبيليزي وفي الباسيف فينونسمون بيرمانونت، هادو هما لي زيليمون دورابل. و الباسيف سيركيلون هذا نون دورابل، يعني هذا ا كور تيرم فيه لي ديت ا كور تيرم، وهذا فيه لي زيليمون ايموبيليزي نون دورابل، يعني لاكتيف سيركيلون فيه لي زيليمون نون دورابل. هذا ما كان بالنسبه للبروفيزيون. غندوزو دابا نشوفو الطابلو دي كريونس اي دي زومبران. غنديرو فيه الكريونس. من كنهضرو على الكريونس راه كريونس ايموبيليزي، كنهضروش على الكريونس ديال الكليون، هادشي ما كنخدموش فيه كاع لي زيليمون ديال الكلاس 3 و كلاس 4. دونك عندنا ديبو ايكوسيونمون هذا ديجا خدمناه في الطابلو دي زيموبيليزاسيون، عقلتو عليه. ها هو ديبو ايكوسيونمون كنا ديجا خدمناه. تقدر تبازا غير على هذا، ما تعاودش تكتبو هنا، ومن الافضل
تعاود تكتبو. دونك 420 ديجا هذا خدمناه. دونك غندوزو لومبران. لومبران ها هو هنايا ديت دو فينونسمون. اوتر ديت دو فينونسمون هذا هو لومبران. اوتر ديت دو فينونسمون تراجعوا البلان كونطابل غتلقاو اوتر ديت دو فينونسمون، غتلقاو اونبران اوبري دي زيتابليسمون دو كريدي. دونك غنحطو الفالور ديال 2000 14700 في 2000 21560 نحطوها في 2001. ها هي داكشي اللي درنا. دونك غنمشيو نقراو لي زانفورماسيون. قالوا لنا هنا واحد لومبران غومبورسومون دان لومبران، يعني غيكون عندنا ديمينيسيون غومبورسومون. وشنو عطاونا عاوتاني؟ قالوا لنا سوسكريبسيون دان نوفيل امبران سور 5 ans دان مونطون دو 10500. دونك عندنا واحد لوغمونطاسيون، يعني سوسكريبسيون، يعني واحد لومبران جديد خديناه وواحد لومبران خلصناه ردينا منه واحد الفراكسيون. دونك عطاونا 10500 فين هي 10500 ديال سوسكريبسيون، يعني لوغمونطاسيون. غنمشيو نحطوها 10500 وغنمشيو باش نحسبو الغومبورسومون اللي ما عطاوش لينا هنا في ليكزيرسيس. دونك خاصنا نحسبوه. ديما كيعطيوك وحده، يا اما كيعطيوك سوسكريبسيون يا اما كيعطيوك الغومبورسومون. الا كانوا بجوج كاينه سوسكريبسيون كاينه غومبورسومون بحال هاد الكا، ضروري كيعطيوك السوسكريبسيون ولا كيعطيوك الغومبورسومون. ما عمرهم ما يعطيوهم بجوج ويقول لك راه كاينين وما يعطيوكش المونطو ديالهم. ضروري واحد فيهم يعطيوك المونطو ديالهم. بحال هنا عطاونا المونطو ديال السوسكريبسيون اللي هو 10500 وحنا خاصنا نقلبوا على الغومبورسومون دومبران. دونك غنديرو 14700 زائد 10500 نجمعوهم ناقص 21560 غيعطينا الغومبورسومون. غيعطينا شحال ترومبورسا، شحال ردينا. دونك هي 3640. 3640. دونك هذا بالنسبه للطابلو دي كريونس ايموبيليزي اي دوز. دابا نعمرو لاكاف ديالنا، لا كاباسيتي دوتو فينونسمون. عندنا الطابلو كيكون فيه لي زيليمون، كيكون فيه المونطون. دونك حنا كنهزو الريزولطا نيت ديال 2001. الريزولطا نيت ديال 2001 ها هي الريزولطا نيت، ها هي ديال 2000 وها هي ديال 2001. ديال 2000 ديال العام اللي قبل كناخدو منها غير كنحسبوا بها غير ديفيدوند، يعني ما غنخدموهاش الا في الديفيدوند. في الكا ديال يقولوا لنا كالكولي الديفيدوند ديال لونتربريز. دونك غناخدو الريزولطا نيت ديال 2001 9940. 9940 بليس لي دوطاسيون. بيان سور هاد الميثود اللي كنخدمو هنايا راه ميثود اديتيف. ميثود اديتيف كنخدموها بلي زيليمون ديرابل. زيليمون ديرابل. دونك 9940 ريزولطا نيت ديال 2001 ديما ديال العام الاخراني، بليس لي دوطاسيون موان لي روبريز بليس لا فينا دي زيموبيليزاسيون سي دي موان برودوي دو سيزيون دي زيموبيليزاسيون سي دي. دونك لي دوطاسيون مين نجيبوهم؟ ديجا صاوبنا الطابلو ديال لي دوطاسيون، ها هو طابلو دامورتيزمون طابلو دو بروفيزيون، ها هما لي دوطاسيون. دونك عندنا فري بريليمينير 252 كناخدو لوغمونطاسيون، هادوك هما لي دوطاسيون 252 زائد 25 2590 زائد 10080 كنجمعو الطوطال ديالهم كاملين بليس دوطاسيون. ها هي عندنا دوطاسيون هنا وعندنا هنا. هاد الدوطاسيون ما غناخدوهاش، قلنا هذا اكتيف سيركيلون نون ديورابل، حنا كناخدوها لي زيليمون ديورابل. هذا بروفيزيون بور ريسكي شارج ديورابل. هذا كناخدو هذا وهذا وهذا وهذا، نجمعو الطوطال ديالهم مع هذا ما نجمعوش. دونك نحطو لي دوطاسيون ديالنا اللي هما 14672. ندوزو لي روبريز. لي روبريز ما كيكونوش في لامورتيسمون بيان سور، يعني ما كيكونوش هنايا، كيكونوا غير في البروفيزيون. الروبريز عندنا الروبريز ديال كليون كونطراتاشي، قلنا هذا ما نخدموش به حيت اكتيف سيركيلون نون ديورابل. حنا كنخدموا لاكاف ميثود اديتيف فيها لي زيليمون ديورابل. دونك عندنا هذا هو ايليمون ديورابل اللي كاين بوحدو، عندنا فيه زيرو. دونك لي روبريز زيرو. لا فينا دي زيموبيليزاسيون سي دي. لا فينا كيفاش كنحسبوها؟ لا فينا شنو كتساوي؟ كتساوي لا فالور اوريجين موان الكوميل دامورتيسمون. الوغ لا فينا لا فالور اوريجين
حنا لافينا دي زيموبيليزاسيون سي دي ديال لي زيموبيليزاسيون اللي تباعو، اللي ما تباعوش راه ما كنقيسوهمش. لافينا دي زيموبيليزاسيون سي دي. عندنا لي ماتيريال اللي تباعو التيران. اولا التيران بعدا سيسيون، ها هو تباع لينا التيران وتباع لينا عاوتاني شنو كونستركسيون لاكيزيسيون باسيسيون انستالاسيون تكنيك، تبعتنا لانستالاسيون تكنيك. لانستالاسيون تكنيك ها هو الفالور اوريجين ديال هذاك الماتيريال اندستريال اللي تباع، ها هو الفالور اوريجين ديالو، ها هو اللي هو 19250 ناقص الكيميل دامورتيسمون ديالو، ها هو الكيميل دامورتيسمون امورتي بور 12530. وكيعطينا لا فينا ديال ماتيريال اندستريال، هذا ماتيريال اندستريال. دونك لا فينا كتساوي لينا 6720 ديال الماتيريال اندستريال اللي درنا ليه السيسيون. دونك بالنسبه للتيران لا فينا ديالو كتساوي لا فالور اوريجين. تيران سي دي تيران اللي تباع كنمشيو تهز البرودوي د سيسيون فالور اوريجين. لا فينا كتساوي الفالور اوريجين. رجعوا ليكزيرسيس ديال ماشي ليكزيرسيس الكور ديال لي زامورتيسمون بروفيزيون باش تعقلوا على هاد لي فورميل. حيت ضروري هاد لي فورميل هما لا باز ديال هاد الطابلو دو فينونسمون، يعني لامورتيسمون بروفيزيون يعني طرافو دو فان ديكزيرسيس كامل. بالنسبه للتيران لا فينا قلنا كتساوي الفالور اوريجين. الفالور اوريجين شحال لقيناه ديال التيران اللي تباع. دونك الفالور اوريجين نرجعو للطابلو دي زيموبيليزاسيون، حنا حسبناه التيران ها هو بشحال خرجنا ب 2240. يعني بشحال خرج فالور اوريجين ماشي البري د سيسيون. دونك هي 2240 2240. دونك التوتال ديال الفينا راه كيساوي 6720 زائد 2240 اللي غتعطينا هي 8960. دونك هي لا فينا ديالنا 8960. البري د سيسيون او برودوي د سيسيون، البرودوي د سيسيون هو هذا اللي كنا كنهضروا عليه. تيران سيسيون بور، ها هو بري د سيسيون ديال التيران ب 5250 وزائد البري د سيسيون ديالاش ديال الماتيريال اندستريال. سيسيون دا ماتيريال اندستريال بور 4860 4860 اللي غيعطينا البري د سيسيون ولا البرودوي د سيسيون اللي هو 10116. ولا نمشيو نحطو 10116 صافي. دابا كنديرو لي كالكول ديالنا، يعني ريزولطا نيت زائد لي دوطاسيون ناقص لي روبريز اللي هي زيرو زائد لا فينا ناقص البرودوي سيسيون كيعطينا لاكاف اللي هو 23456. ديفيدونت، باش نحسبو الديفيدونت شنو قالوا لنا هنا في ليكزيرسيس؟ قالوا لنا الريزولطا دو ليكزيرسيس 2000 a été réparti ainsi: réserve 10500 dividende le reste. يعني انا هذيك الريزولطا نت ديال 2000 تفرقات، مشات منها للريزيرف 10500 والباقي غيمشي ديفيدون. دونك الريزولطا ديال 2000 شحال كتساوي؟ الريزولطا نت ديال 2000 اللي هي 13580 13580 ناقص الريزيرف اللي هو 10500 غادي تبقى لنا 3080 ديال الديفيدونت، يعني هذا هو لو ريست. دونك الديفيدونت 3080.
الا بعض المرات كيقدر يكون الروبورا نوفو حتى هو، يعني كتنقص الروبورا نوفو عاوتاني كيعطيك المونطو ديالو، يعني كتشد الريزلتا نيت تنقص الريزيرف تنقص الروبورا نوفو، داكشي اللي بقى كيقول لو غيست راه كيمشي للديفيدوند. دونك واش نقصو الكاف ناقص الديفيدوند باش يعطينا لوطو فينونسمون اللي هي 20376. هذا هو الكاف ديالنا. دوزو دابا غنشوفو الطابلو دو سانتيز دي ماس. بالنسبه للطابلو دو سانتيز دي ماس غنتبازاو على لي ماس اللي عندنا في البيرو ديالنا. بيان سور عندنا لاكتيف ايموبيليزي لا ماس، وعندنا لا ماس الثانيه اللي هي لاكتيف سيركيلون، وعندنا الفينونسمون بيرمانونت، وعندنا الباسيف سيركيلون. عندنا بيان سور في الاخر تريزوروري نيت. تريزوروري نيت كيساوي لنا تريزوروري اكتيف ناقص تريزوروري باسيف. دونك كنتبازاو على لي مونطون بالنيت، كنخدموش بالبريج كما خدمنا في الطابلو دي زيموبيليزاسيون، كنخدمو هنايا بالنيت. في الطابلو سانتيز دي ماس كنخدمو بالنيت. دونك كنشدو لاكتيف ايموبيليزي كنجمعو الطوطال ديال لو نيت كامل وكنحطوه في لاكتيف ايموبيليزي ديال 2000. ها هو الطوطال ديال لاكتيف ايموبيليزي. الطوطال ديال فينونسمون بيرمانونت ها هو، ها الفينونسمون بيرمانونت ملي كابيتو بروبر حتى لي ديتو فينونسمون كنجمعو ديال 2000 كامل ونحطوه في 2000. كذلك ديال 2001 راه نفس الشيء، يعني الفينونسمون بيرمانون ديال 2001 كامل نحطو عاوتاني لاكتيف ايموبيليزي ديال 2001 كامل. ها هو ديال 2001 ديما لو نيت ماشي البروج. دونك باش نديرو لي كالكول ديالنا، يعني كنجمعو لي مونطون كنحطوهم ديال فينونسمون بيرمانون ديال لاكتيف ايموبيليزي ديال 2001 وديال 2000 كنحطوهم. لاكتيف سيركيلون باسيف سيركيلون كذلك كنجمعو الطوطال ديالهم ديال لاكتيف سيركيلون ديال باسيف سيركيلون بالنسبه ل 2001 وبالنسبه ل 2000 ونحطوهم. و كنجيو نديرو لي كالكول ديالنا. كنعرفوا ان الفون دو رولمون شفتوها في البيرون فينونسي، ان الفون دو رولمون كيساوي لنا فينونسمون بيرمانونت موان لاكتيف ايموبيليزي. دونك فينونسمون بيرمانونت ناقص لاكتيف ايموبيليزي كيعطينا فون دو رولمون. دونك فينونسمون بيرمانونت ناقص المونطون ديال لاكتيف ايموبيليزي غيعطينا الفون دو رولمون. كذلك بالنسبه ليكزيرسيس 2000 نفس الخدمه، جبنا 84070 ناقص 60606 غيعطينا فون دو رولمون. كذلك باسي لاكتيف سيركيلون ناقص باسيف سيركيلون كيعطينا البوزوان دو فون دو رولمون. نفس الطريقه 2000 اللي غنديرو في 2001 غنديرو في 2000 في 2000. غندوزو للتريزوروري نيت. تريزوروري نيت قلنا هو تريزوروري اكتيف ناقص تريزوروري باسيف، يعني ديال 2001 كنمشيو ل 2001. ها 2001 ها التريزوروري اكتيف ديال 2001 هي 8750 ناقص تريزوروري باسيف ديال 2001 هي زيرو، يعني تبقى لنا 8750. نمشيو ل 2000 تريزوروري اكتيف ديال 2000 هو 7210 ناقص تريزوروري باسيف ديال 2000 زيرو، يعني تبقى لنا 7210 7210. وكنجيو كنعمرو هاد الفارياسيون امبلوا ولا ريسورس. دونك بالنسبه لي زيليمون ديال لاكتيف هادو كيكونوا امبلوا اكتيف اومبليزي. كنعرفوا ان البيرو ديالنا فيه لاكتيف وفيه الباسيف. لاكتيف هما لي زومبلوا والباسيف هما لي ريسورس. دونك فينونسمون بيرمانونت هذا باسيف يعني ريسورس، لاكتيف اومبليزي هذا اكتيف يعني امبلوا، الفون دو رولمون هذا ريسورس. باش تعقلوا عليه ديما كيتبازا كيمشي مع الفينونسمون بيرمانونت كيبقى ريسورس. بالنسبه لاكتيف سيركيلون هذا امبلوا حيت لاكتيف، باسيف قلنا ريسورس، البوزوان دو فون دو رولمون هذا امبلوا. سيرو ديما على اللي قبل ماشي اللي قبل على الاولاني، يعني لاكتيف سيركيلون ناقص باسيف سيركيلون يعني امبلوا ناقص ريسورس راه كيبقى امبلوا، ريسورس ناقص امبلوا راه كيبقى ريسورس. دونك بوزوان دو فون دو رولمون امبلوا و تريزور نيت هذا ديما امبلوا. دونك دابا غنعمرو لي فارياسيون كنديرو ديما 2001 ناقص 2000 ديما العام الاخر ناقص العام اللي قبل. نديرو 1094940 ناقص 84070. إلا عطانا بوزيتيف يعني درنا فارياسيون 2001 ناقص 2000، إلا عطانا بوزيتيف راه كيبقى ريسورس، إلا عطانا بوزيتيف كيبقى ريسورس. أما إلا عطانا نيجاتيف كيولي امبلوا. هاد الريسورس إلا خرج نيجاتيف كيولي امبلوا. يعني نديرو الفارياسيون 2001 ناقص 2000 عطانا بوزيتيف راه كيبقى ريسورس، وفي هاد الكا هذا عطانا بوزيتيف راه كيبقى امبلوا،
طالع نيجاتيف كيتبدل، كان غوسورس غيولي امبلوا، كان امبلوا راه غيولي غوسورس، يعني نفس. دونك 107 940 ناقص 84,070 اللي غتعطينا 23,870. مية وسبعة ألف تسعمية وربعين ناقص 84,070 غتعطينا بوزيتيف اللي هي 23,870، يعني يبقى غوسورس بوزيتيف. دونك لاكتيف ايموبيليزي فارياسيون 2001 ناقص 2000 76,384 ناقص 60,606 غيبقى لنا بوزيتيف، يعني يبقى لنا امبلوا، تعطينا 15,778. بالنسبة للفون دو غولمون، بالنسبة لفارياسيون امبلوا غوسورس، هنايا عندنا غوسورس كبر من لومبلوا، يعني غيبقى لنا غوسورس، يعني نديرو 23,870 ناقص 15,778 غيعطينا 8,092، نحطوها في لو غوسورس، لي غوسورس كبر من لي زومبلوا. طريقة أخرى غنديرو الفارياسيون 2001 ناقص 2000 31,556 ناقص 23,464، قلنا ديجا هو غوسورس، خرج لنا بوزيتيف راه غيبقى لنا غوسورس، غيخرج لنا 8,092 إلا درنا 31 ناقص 23. بالنسبة للآخرين نفس الخدمة عاوتاني، هادي تعطينا 70 يبقى لنا امبلوا، هذا غيبقى لنا غوسورس تخرج لنا 518. نفس الطريقة 7,070 ناقص 518 امبلوا كبر من الغوسورس، راه غيبقى لنا امبلوا، عطينا 6,552. بطريقة أخرى 22,806 ناقص 16,254 راه غتعطينا بوزيتيف، غيبقى لنا امبلوا. تريزوروري نيت امبلوا 8,750 ناقص 7,210 غيعطينا 1,540، غيبقى امبلوا. إلا خرجت شي حاجة امبلوا نيجاتيف راه كتولي غوسورس، إلا خرجت شي حاجة غوسورس خرجت نيجاتيف راه كتولي امبلوا، أما لا خرجت بوزيتيف راه كتبقى غوسورس، كتبقى غوسورس، امبلوا كتبقى امبلوا. هذا هو الطابلو دو سانتيز دي ماس. ندوزو دابا للطابلو دو فينونس. دونك الطابلو دو فينونسمون راه كاين عندنا قلنا في البلون كونطابل، في الاخر ديال البلون كونطابل غتلقاو هو الطابلو دو سانتيز دي ماس. دونك بالنسبه للطابلو دو فينونسمون فحنايا هاد لي طابلو كاملين اللي صاوبنا خاصنا نصاوبوهم صحاح باش يخرج لنا الطابلو دو فينونسمون صحيح. دونك هادوك هما لي زانفورماسيون ولا لي دوني اللي كنتبازاو عليهم، يعني كنبقاو نهزو غير من هادوك لي طابلو ونحطو في الطابلو دو فينونسمون. دونك اول حاجه عندنا في الطابلو دو فينونسمون عندنا لي ريسورس وعندنا لي زومبلوا. دونك عندنا لي ريسورس ستابل، يعني هادو كاملين ريسورس، وهادو لي زومبلوا ستابل يعني كاملين امبلوا. بالنسبه للفارياسيون دو بي اف ار والفارياسيون دو تريزوري نيت هادي على حساب، كانت امبلوا راه غنحطوها في امبلوا، كانت ريسورس راه غنحطوها في ريسورس، هاد الجوج هادو. نبداو بالنسبه للوطو فينونسمون، شحال كنخرج لينا لوطو فينونسمون. لوطو فينونسمون كنخرج لينا دونك لوطو فينونسمون خرج لينا 20,376 20,376 20,376 خرج لنا في لاكاف ديالنا. دونك لاكاف 23,456 23,456. وبالنسبه للديفيدوند 3080. الديفيدوند كنكتبوها في لومبلوا 3080 ديما. غير هذا لاكاف والديفيدوند راه ما كنحسبوهمش مع الطوطال ديال لي زومبلوا ولي ريسورس كذلك ما كنجمعوهمش. دونك هاد الجوج ما كنديروهمش، ما كنجمعوهمش، غير كنحطوهم. الا كنتي مثلا غدوخ فيهم من الافضل ما ديرهمش، دير على لوطو فينونسمون، حيت لوطو فينونسمون هو اللي كيتحسب ريسورس. اما لاكاف والديفيدوند راه ما كنحسبوهمش، ما كنجمعوهمش مع الطوطال. دونك
نشوفوا سيسيون et réduction d'immobilisation. عندنا سيسيون ديزيموبيليزاسيون انكوربوريل. انكوربوريل تعرفوا لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل هما لي فون دو كوميرس بروفي مارك، يعني شي حاجه كاينه في الكلاس جوج، يعني في لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل. حنايا هنا في ليكزيرسيس ديالنا ما خدمنا بتا حاجه انكوربوريل. عندنا لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، وعندنا لي زيموبيليزاسيون كوربوريل، وعندنا لي زيموبيليزاسيون فينونسيير. يعني انكوربوريل ما عندناش، دونك زيرو. دونك زيرو. بالنسبه للسيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل، يعني لي سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل، لي زيموبيليزاسيون كوربوريل ها هما اللي عندنا التيران كونستركسيون، عندنا لانستالاسيون تكنيك. نرجعوا ليهم الطابلو دي زيموبيليزاسيون، نشوفوا السيسيون طابلو دي زيموبيليزاسيون. طابلو دي زيموبيليزاسيون قلنا هذا اون نون فالور فري بريليمينير. دونك التيران كونستركسيون لانستالاسيون تكنيك، هادو ثلاثه بهم كوربوريل. دونك قالك السيسيون بعناها التيران وبعناها الكونستركسيون، ما بعناش الكونستركسيون، وبعناها لانستالاسيون تكنيك ماتريالوجيات. الا رجعتو لاكاف ديجا حسبنا الماتيريال اندستريال اللي درنا ليه السيسيون والتيران اللي درنا ليه السيسيون، حسبنا ليهم برودوي د سيسيون ديالهم. ها هو البرودوي د سيسيون اللي هو 5250 زائد 4866 اللي عطانا 10116. دونك هادو سون دي زيموبيليزاسيون قلنا كوربوريل، يعني 10116 هي اللي نمشيو نحطو في سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل 10116. بالنسبه فينونسيي ما عندناش سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينونسيير، راه هما لي تيتر دو بارتيسيباسيون. ما عندناش حنا تيتر دو بارتيسيباسيون، لي زوبليغاسيون لي زاكسيون ما عندناش داكشي في ليكزيرسيس. دونك ندوزو لريكوبيراسيون سور لي كريونس ايموبيليزي. هنا فين هضرنا على داك لي زيموبيليزاسيون لي كريونس ايموبيليزي، وقلنا باللي لو رومبورسومون في لي كريونس ايموبيليزي اللي هما ديبو كوسيونمون، قلنا ان هادي اننا كنا كنسالو 5180 ولينا كنسالو 4760، يعني شحال ريكوبيرينا من هذاك الكريونس 420. في الديمينيسيون راه هي الريكوبيراسيون لي كريونس ايموبيليزي. دونك 420. دونك ندوزو لوغمونطاسيون دي كابيتو بروبر اي اسيميلي. عندنا لوغمونطاسيون د كابيتال ابور. نرجعو ليكزيرسيس. الا رجعنا ليكزيرسيس غنلقاو الكابيتال سوسيال فيه 42000 في 2000 وفي 2001 71400، يعني تاوغمونطا بواحد المونطون نيت، يعني تاوغمونطا بشحال؟ تاوغمونطا ب 28400 تاوغمونطا ب 28400. دونك ما غنمشيوش نحطو ديك 28400 كامله، اولا 29400 عفوا، تاوغمونطا ب 29400 71 نقصو من 42000 تعطينا 29400. دونك غنمشيو لي زانفورماسيون ديالنا. هنا قالوا لينا لوغمونطاسيون دو كابيتال 21000 باغ انكوربوراسيون دو ريزيرف اي 8400 باغ ابور نوفو. كناخدو غير هاد ابور نوفو 8400. لوغمونطاسيون دو كابيتال ما كناخدوش هاد لانكوربوراسيون دو ريزيرف، يعني لوغمونطاسيون دو كابيتال اللي كنخدمو بها في الطابلو دو فينونسمون كنخدمو غير لوغمونطاسيون دو كابيتال اللي كتكون باغابور نوفو، يعني نيميرير الا كانت فلوس، ولا اون ناتور يعني الا جاب لك شي واحد ماتيريال اندستريال ولا جاب لك ماتيريال دو بيرو ولا جاب لك كونستركسيون، يعني شي حاجه اون ناتور. اولا لي بريم ديميسيون اولا لي بريم دفيزيون. هادو هما لي كان اللي كيتاوغمونطا فيهم الكابيتال. شي كا واحد اخر ريزيرف وشي حاجه اخرى ما كايناش، ما كناخدوش هذاك المونطون ديالها في لوغمونطاسيون دو كابيتال. دونك في هاد الكا راه غناخدو غير ابور نوفو اللي هو 8400. دونك اوغمونطاسيون دو كابيتال 8400. سيفونسيون دانفيستيسمون ما عندناش في ليكزيرسيس ديالنا.
augmentation des dettes de financement. غنرجعو للطابلو ديالنا ديال لي ديت دو فينونسمون. قلنا لومبران هو ديت دو فينونسمون. لوغمونطاسيون اللي هي 10500. ها هي لوغمونطاسيون 10500. نحطو 10500. هنا قال لك نيت دو بريم دو رومبورسمون، يعني الا كان في هذاك لوغمونطاسيون كنا كان عندنا واحد البريم دو رومبورسمون راه كنشدو 10500 ونقصوا هذاك البريم دو رومبورسمون. مثلا البريم دو رومبورسمون هو 500، يعني نشدو 10500 نقصوا منها 500 تبقى لنا 10000 هي اللي غنحطو هنا. هنا قال لك نيت دو بريم دو رومبورسمون. دونك غندوزو نشوفو صافي كنجمعو الطوطال ديالنا. كنجمعو قلنا من هنا ما كنجمعوش لاكاف والديفيدوند، ما كنخدموش بهم غير كنكتبوهم. دونك 20376 زائد 10116 زائد 420 زائد 8400 زائد 10500 كتعطينا الطوطال ديال لي ريسورس ستابل هي 49812. دونك غندوزو لي زومبلوا. لي زومبلوا ستابل عندنا لاكيزيسيون اي اوغمونطاسيون ديموبيليزاسيون. عندنا لاكيزيسيون ديموبيليزاسيون انكوربوريل، قلنا انكوربوريل ما عندناش ايموبيليزاسيون انكوربوريل. اكيزيسيون ديموبيليزاسيون كوربوريل. كوربوريل قلنا عندنا تيران، عندنا التيران وعندنا الكونستركسيون، عندنا لانستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتيات. دونك غنمشيو لاكيزيسيون لوغمونطاسيون. تيران ما عندناش، دونك عندنا الكونستركسيون 3010 زائد لانستالاسيون تكنيك 34230، يعني غنجمعوهم وغنحطوهم في لاكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. نحطوهم في لي زومبلوا اللي هي 37240. L'acquisition des immobilisations financières قلنا les titres de participation, les actions, les obligations ما عندناش. L'augmentation des créances immobilisées. Les créances immobilisées قلنا هما هادو هو الديبو ايكوسيورمون، هما لي بري ايموبيليزي كاع دوك لي كونط اللي قلنا الخدمه اللي غنديرو على الديبو ايكوسيورمون راه غنديرو على دوك لي كونط اللي هضرنا عليهم ديجا. دونك لوغمونطاسيون ما عندناش، دونك زيرو. Remboursement des capitaux propres. Donc remboursement des capitaux propres ما عندناش. هضروا لنا على l'augmentation في l'exercice، donc ما عندناش le remboursement des capitaux propres. Remboursement des dettes de financement. Les dettes de financement قلنا هو l'emprunt ياك. donc l'emprunt le remboursement هو 3640 diminution 3640. وعندنا هنايا emploi en non valeur. emploi en non valeur les immobilisations en non valeur راه هو الفري بريليمينير اللي عندنا في ليكزيرسيس، هو الفري بريليمينير اللي درناه ديجا في طابلو دي زيموبيليزاسيون. داكشي علاش قلت لكم هاد لي طابلو راه هما علاش كنتبازاو، يعني خاصهم كاملين يخرجوا صح. دونك عندنا في لاكيزيسيون اولا في لوغمونطاسيون 840 في الفري بريليمينير، 840 هي اللي كنحطو في امبلوا اون نون فالور. دونك 840 وكنجمعوا الطوطال ديالهم. توتال امبلوا عطينا هو 41720. دونك توتال امبلوا توتال ريسورس عندنا فارياسيون دو بي اف ار. فارياسيون دو بي اف ار نرجعوا للطابلو دو سانتيز دي ماس. ها هو البي اف ار عندنا 6552 امبلوا وعندنا التريزورور نيت كذلك 1540 امبلوا، يعني بجوجهم امبلوا، يعني 6552 امبلوا بي اف ار فارياسيون بي اف ار 1540 فارياسيون ديال التريزوروري نيت. صافي كنجمعو الطوطال ديالنا. الطوطال ديالنا غيعطينا 49812. 49812. إلا فيريفينا هادشي وما خرجش لينا ليكيليبر راه عندنا شي اليمون هنايا غلط، يعني شي طابلو درنا فيه شي فوطو.
دونك هذا ما كان بالنسبه للطابلو دو فينونسمون. بالنسبه للميثود، بالنسبه للكال اللي كيعطيونا فيه لو بيلون، غنشوفوا من بعد الكال اللي كيعطيونا فيه لا بالونس كيفاش كنخدموا، يعني نفس الطريقه تقريبا، غير لا بالونس كيكون شويه واحد الاختلاف بسيط.